انا نحب نقول حاجة للعباد اللي يسمعونا، نجم حتى هو كان يغزر لك ب façon خايب. نحن رانا لازمنا نتعلموا نعيشوا مع بعض. يعني سياسة الاقصاء، سياسة انك تحكم على العبد من غير ما تعرف ولا من غير ما تتبعه، هذا معقول، راهي غلطه. هذوما كلام. انت اليوم تعلمت تعيش معانا؟ لا، انا قاعد نعلم فيكم تعيشوا معايا. كاسحه كاسحه، معقول كاسحه. ما كي معناش نقول تو انت تجي بسيكو ام تقول سامحني تقبل الاخر كما هو، وتطورت وتعلمت وما علموناش نعيشوا مع بعضنا. البا اللي باش يحب يتعلم يعيش مع العباد مش يقول لهم اجاو عيشوا معايا كما انا، هو يعمل با باش يقبلهم. نحن قبلناه. نجم نجاوبك؟ من قبل قبلينك نحن bien sûr. تو انت قاعد تحكي بالعكس، معناها même temps تقول تسامح ونعيشوا مع بعضنا، و même temps تقول نعلم فيكم تعيشوا معايا. باش نفسرها لك. انا كي نقول لك تجي تعيش العالم نتاعي، متاكد لي انا انت تفرح كي جيت تعيش في العالم نتاعي، خاطر العالم نتاعي ما فيهوش كره.